السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن صحة وعافيه. كي دايرين؟ كي بقيتو؟ كي مدوزين العطلة ديالكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. كي دايروا وليداتكم؟ فرحانين بالنجاح ديالهم؟ الحمد لله، الله يكمل علينا بالخير يا ربي، امين، وعقبال العام الجاي ان شاء الله باذن الله. باش ما نطولش عليكم البنات، هذه واحد ال deux pièces رائعة غادي نشاركها معكم، جلابه بقميصها ديال لاله العروسة. شوفوا معايا الجليبه كيفاش دايرة. هو التويب ديال الكمخه كما كتشوفوا، مخدومة بالحصيره، حصيره اللي دايزها الكلام، مع هاد الكوزه، يعني زواق المعلم. نص طوق كما كتشوفوا دائما 45 ديال السنتيم، مجموعة كلها بالايد. شوفوا معايا la manche هو بالتضيريس وبالكوزه، جاي غزال. قميص ديال الهبال في واحد الخدادر، غادي نوريه لكم بوحدو باش تشوفوا كيفاش داير مع الغريزة ديالو والخدمة ديال الرباطي ديالو. كما قلت لكم، هذه جلابه نتاع العروسة، جلابه فنه بصحتها وراحتها، الله يكمل عليها بالخير يا ربي، امين. هذه واحد الزبونه وفيه ديال المحل، هي اللي جابت ليا بنت خوها تخدم عندي الحويجات ديالها، والحمد لله وفقنا سيدي ربي. تنوجه لها تحية، وغادي نشارك معكم القميص باش تشوفوا كيفاش داير من الداخل وكيفاش مخدوم. البنات، هو هذا القميص، هانتو شوفوا معايا الخديمه كي دايرة. شوفوا معايا الطريزه نتاع الرباطي، درنا له داك الخضيضر مع ال blanc cassé، جات غزاله الرشيمه. شوفوا الطريزه، انا كنزوميها لكم، مخدومة بال gourmette حتى لتحت كما قلت لكم، مجموع كله بالايد ومجموع كله بلون واحد. شوفوا معايا الطريزه ديال ال manche كيفاش دايره، صاير داير من الراس حتى للراس، وخديمه مفينيه ورقيقه دايزها الكلام. كما قلت لكم، جلابه ديال العروسة، جلابه غزاله معتبره بصحة مولاتها، تلبسها بالصحة والعافيه. وتنشكرهم بزاف على الثقة الكبيرة اللي تيديروها فينا، واخا ما تيعرفوناش تيثيقوا فينا وتيجيو وتيحطوا حويجاتهم عندنا، وربي ما تيحشمناش معاهم. زبونه اكثر من وفيه، الصديقة الوفيه اللي جابت لي هاد السيدة هادي زبونه للمحل وجابت لي بنت خوها تخدم عندي هاد اللبسه هادي، تنشكرها وتنوجه لها تحية كبيرة من خلال هذا الفيديو. وهذا يا البنات قميص ديال جوهره، واحد اللون كاشيري غزال بالنحاسي، مخدوم كما كتشوفوا معايا بالنحاسي والدولاره مع الدبانه، قاد نحاسيين حتى لتحت، تضيريس في اللون ديال القميص. جاي قميص حضاري 100% بواحد المجدول ديال الثوب كما العادة، بالعقده الفاسيه وبالشوشه مزروله، مجموع كله بلون واحد. شوفوا معايا la manche هي فيها الدولاره والدبانه وتضيريس مستف. بصحة اختي امال، تلبسو بالصحة وبالعافيه وبكل ما كتمنى. شوفوا معايا القميص كيفاش داير. كما قلت لكم البنات، جوهره ممكن نديروا لها الرنده، ممكن نديروا لها السفيفه بوحدها وكتجي حلوة، ممكن نديروا لها السفيفه مع زواق المعلم، يعني لجميع الالوان جوهره كتكون لايقة. نتوما كتشوفوا معايا قميص صراحة غزال، قميص بالحزام. البنات، كما كنقول لكم دائما، انا راه كنحل طيلة الاسبوع ما عدا يوم الجمعه، وراني كنتواجد في حي بني محمد، ديور جداد حي بني محمد بالضبط، قرب مكتب البريد والمستوصف. انا البنات جاية على الشارع، واللي جا مشي بلاصة بعيدة و déplaça من غير مدينة مكناس تواصل معايا ويلقاني disponible. مرحبا بكم في اي وقت. وهذا البنات قفيطين ديال جوهره، مخدوم بالسفيفه وزواق المعلم، منبت بهذا الحجر هذا ديال الجوهر، col officier كما كتشوفوا معايا، مع هذا الكروشي هذا مجيديل ديال الحرير. هانتوما مجدول ceinture يعني ديال الحرير بالعقده الفاسيه والشوشه، درنا له هاد الدولارات في الكتيفات مع الجوهر، كميمات كما كتشوفوا معايا والسنينات مسيتفين، فتيحات في الجناب. جوهره غزاله ولون رائع ديال رحاب، تلبسو بالصحة والعافية وبكل ما كتمنى. وكنقول لك بنيتي، واخا نقولها لك معطلة وراني قلتها لك من خلال التليفون، دابا كنقولها لك من خلال الفيديو، يعني مبروك عليك النجاح الحبيبة ديالي، وفي كل خطوة ان شاء الله يكون عندك نجاح في نجاح يا ربي، امين. هانتوما كما كنشارك معكم قفيطين غزال فيه سليته فضية وسليته ذهبية. فكرت نخدمو ton sur ton، ندير له هذا الجوهر هذا في ال blanc cassé، جا صراحة غزال. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. البنات، جوهره ممكن نديرو لها الرنده، ممكن نديرو لها زواق المعلم. يعني جوهرة لجميع الألوان. وهذا البنات حتى هو قميص ديال جوهرة كما كتشوفوا معايا. جوهرة صراحة معتمد عليها في القمايص، في الجليبات، في التكاشط. قميص غزال مخدوم بالحصيرة مع الحموصة، درنا له طرزة ديال بابيون. شوفوا معايا كيفاش جا، شوفوا معايا الخديمة كي متيولة، شوفوا معايا السمة كيفاش دايرة، غريزة حدا غرزة، ما كاينة لا عضة لا حتى شي حاجة، تضيريس متيول، المجموعة كلها بالإيد. فيها هاد المجدول ديال الثوب مع الحرير، مخدوم بالحرير مع العقدة الفاسية والتعصاب مع الشوشة، مجموع كله بالإيد. شوفوا معايا الكميمات كيفاش دايرين، كي محدقين، finition البنات كما كنقول لكم دائما، تكفاف، قميص بالحزام، بصحة اختي امل، تلبسوا بالصحة والعافية. زبونة صديقة للمحل وزبونة أكثر من وفية. ها انتوما البنات، حنايا راه الحويجات كنوصلوهم للناس عبر الغزالة، عبر اللوكس، عبر الأمانة، عبر ال Cash Plus. Cash Plus خلاص à domicile، أمانة à domicile، كيوصلوكم حتى لديوركم. وبالنسبة للناس المقيمة في الديار الأوروبية راه حسب الوزن عبر البريد. نتمنى البنات هاد الموديل تا هو يكون راقكم. قميص صراحة جا غزال. ها نتوما البنات شوفوا معايا هاد الجليبة، هادي جليبة نتاع العروسة، كنقول ليها مبارك مسعود والله يسخر لها ويكون سعدها يا ربي يحسن منها. هاد الهضرة كيقولوها في المثل المغربي. لاله ندى ألف مبروك. جليليبة ديال جوهرة كما كتشوفوا معايا، قميص col officier فيه ال gourmette وجلبه كما كتشوفوا معايا بالتسويس. فايت لي شاركت معكم هذا الموديل هذا. هانتوما انا كنزوم لكم تشوفوا الخديمه وتشوفوا الغريزة كيفاش دايرة. كذلك les manches، بصحتها وراحتها، تلبس جليبتها بالصحة وبالعافيه. عقبال كل بنيه كتمنى نهار العرس ديالها. مخدومة بالرنده كما كتشوفوا معايا، الزواق ديال البرشمان. جات جليبه غزاله بال blanc cassé، جات رائعة. هانتوما وهذا البنات هو اخر لبسه غادي نشاركها معكم في هذا الفيديو الغزال. نتمنى يكون خفيف الظل عليكم ويكونوا نالوا الاعجاب ديالكم الموديلات اللي شاركتهم معكم. هاد اللبسه هادي ديال العروسة، شوفوا معايا الخديمه كيفاش دايرة، قفطان ديال الشبكة مرصع كله بالحجر وبالموزونه، خدمناه بالسفيفه البلدية بالعقيدات كما كتشوفوا معايا، خدمناه حتى لتحت ودرنا له doublure. هذه اللبسه ديال العروسة البنات، شوفوا معايا درنا له هاد ال cape سلهام، هذا cape البنات بلا كمام. شوفوا معايا المخ اللي درنا له من جهة الظهر ومن القدام، صراحة جات لبسه رائعة. شوفوا معايا الكلوش البنات اللي كنوريكم في الجلايل. بصحتكم العروسة غادي تلبسوا، الله يسخر لكل عروسه يا ربي امين. ونتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو اللي شاركته معكم. ما تبخلوش عليا بال like وبال partage باش يبقى يوصل الفيديو لاعلى نسبه من المشاهدة. وراكم عزاز على القلب وسمحوا لي الا تعطلت عليكم. هذا واحد ال blanc cassé كما كتشوفوا معايا مع واحد la ceinture بالبزيم عصرية مخدومة بال argenté والحرير، خيطين غزال صراحة. وهانتوما البنات الى فيديو قادم ان شاء الله، وبسلامه عليكم.